الكلام قولوا سنسمع يا أئمتنا الكرام، فالقلب صلى خلف تكبير الإمام، والطير غنى ثم ثنى بالسلام. إن العيون بليل حب لا تنام، جرح الفؤاد دواؤه عطر الكلام. قولوا سنسمع قولوا سنسمع يا أئمتنا الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وولي الصابرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله. صل اللهم وبارك على هذا النبي الأمي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارض اللهم عن آل رسول الله وعن آل بيت رسول الله عليهم أجمعين. أما بعد، فسوف نبدأ بمشيئة الله تبارك وتعالى في تفسير سورة المطففين، مناسبة سورة المطففين لما قبلها. السورة التي قبلها تسمى بسورة الانفطار، وسورة الانفطار فيها من أهوال يوم القيامة وشدائد يوم القيامة واضطراب يوم القيامة. السورة التي قبلها أنذرت بهذا الويل وبهذه الشدائد وبتلك الاضطرابات التي تحدث في الكون. هذه السورة وهي سورة الانفطار تنذر بالويل والهلاك والثبور والعذاب بالنار في الآخرة، وتهدد الظالمين الذين ينتقصون حق غيرهم. فهي تتلاقى مع السورة التي قبلها في وعيد المخالفين الضالين الظالمين، كما أنها تبين ما أجملته سورة الانفطار من عذاب الفجار وثواب الأبرار. لأن سورة الانفطار قالت ماذا قالت؟ لا، عن الأبرار. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. جاءت السورة لتهدد وتنذر الذين يجورون ويظلمون سواهم بالاستيلاء على حقهم واستلاب أموالهم، ضاربين بعقاب الله لهم في الآخرة عرض الحائط. ويل للمطففين. وكأن سائلا يسأل ما سبب نزول سورة المطففين. النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة كانوا أخبث الناس كيلا وميزانا، فأنزل الله عز وجل ويل للمطففين، فأحسنوا الكيل بعد ذلك. هلاك وويل لهؤلاء المطففين.
الويل هو الهلاك أو مقر في النار لهؤلاء الذين أخذوا حقهم من سواهم، أخذوه كاملا غير منقوص، وهم بعملهم هذا يحرصون أن ينالوا حقهم دون حيف أو ظلم من أحد عليهم، ولو أدى ذلك إلى أن يحملوهم ويقصروهم على ذلك قصرا وحملا. يعني إيه؟ إذا اكتالوا على الناس أي من الناس يأخذون حقهم بالوافي والزائد، وإذا كالوهم أو وزنوهم يقصرون، يعني ينقصون المكيال والميزان. يعني اللي يكتب لي المعنى ده خلاص انتهى، مش لازم ننتشر كله. هو يا دكتور حضرتك دي مقتصره على فئه اللي هم اللي بيوزنوا ولا عموما اللي بياخد حق؟ هو يعني مقصوره على ده الآية عامة، الآية عامة في كل حاجة. التعبير بالمطففين ما يشير إلى أن الذي يطمع في حق سواه إنما يأخذ حقيرا وينال تافها قليلا. ولذلك يأتي في القرآن الكريم قصة سيدنا شعيب مع أهل مدين لما قال لهم إيه؟ أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. في أي سورة؟ أيوة ما شاء الله. وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. اللي هي سورة إيه؟ أيوه. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. في كم صورة كم؟ طيب احنا قلنا بقى الأعراف. ايوه. النبي صلى الله عليه وسلم يذكر أيضا ذلك في حديثه الشريف فيقول ما نقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليه. ما نقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليه. أي نعم. اللي هو 5 خصال إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن ما ظهرت الفاحشة في قوم إلا وفشت فيهم الأمراض التي لم تكن في أسلافهم. ماشي ويعني عندكم يعني يعني هو كيف
ما نقص قوم العهد إلا سلط الله عليهم عدوهم. هي دي الرواية تانية. هي 5 خصال إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. ما ظهرت الفاحشة في قوم إلا وفشت فيهم الأمراض التي لم تكن في أسلافهم. وما نقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليه، يعني المجاعة، يعني يبقى في جد وقحط. وما نقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليه. وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. هي هنا يعني عبارة سهلة. وما منع قوم الزكاة إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. وما نقض قوم العهد إلا سلط الله عليهم عدوهم. ومن لم يحكموا بما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. هي هنا بعبارة ثانية يعني. والحديث موجود في الكتاب. أيوة موجود بس بعبارة ثانية. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. هذا إنكار لفعلهم وتقبيح لصنيعهم وتعجيب عظيم لحالهم في الاجتراء على التطفيف، حتى كأنهم لا يخطرونه ببالهم. يقولون يعني هم يظنوا أنهم لم يبعثوا. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ليوم عظيم. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم وهو يوم القيامة. أدخلت همزة الاستفهام على لا النافية توبيخا وتقريعا له، وليست ألا هذه ليست للتنبيه، وإنما فيه إنكار وتعجيب عظيم من حالهم في الاجتراء على التطفيف. أدخلت همزة الاستفهام على لا النافية توبيخا وتقريعا، وليست ألا هذه للتنبيه. لا، ليست للتنبيه، ليست للتنبيه. وفيه إنكار وتعجيب عظيم من حالهم في الاجتراء على التطفيف، كأنهم لا يخطرون ببالهم ولا يخمنون تخمينا أنهم مبعوثون ومحاسبون على مقدار الذرة. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وصف اليوم بالعظيم
وحينما وصف اليوم بالعظيم هذا الوصف يدل دلالة واضحة على ما فيه من الأهوال والشدائد. لما وصف اليوم بالعظيم؟ ليدل دلالة واضحة على أن هذا اليوم فيه من الأهوال والشدائد العظام. وصف اليوم بالعظيم ليدل دلالة واضحة على عظم هذا اليوم وأن فيه ما فيه من الأهوال والشدائد العظام الجسام. يوم يقوم الناس لرب العالمين، يقومون لحكمه وقضائه ولمحض أمره وطاعته لا لشيء آخر. روي عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في هذه الآية: حتى يغيب أحدهم في رشحه إلى أنصاف أذنيه تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. الآية تدل أيضا على التهديد والوعيد، حيث أبانت أن الناس تقوم لرب العالمين، والقيام في هذا اليوم لا يكون إلا مع غاية الخشوع ونهاية الذلة والخوف والرهبة من جلال الله وغضبه. لذلك تأتي آيات أخرى وتقول: هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة. بعدما تحدث عن هذا اليوم العظيم وما فيه من أهوال شداد وعن قيام الناس لرب العالمين، يذكر بعد ذلك أحوال الفجرة وأحوال الفسقة، فيقول: كلا. كلا هنا في بيت رضع أيضا، رضع وزج، زي كلا سيعلمون. كلا رضع وزج، أي يبتدعوا وانزجروا عن تطفيف الكيل والوزن أو عن التكذيب بالآخرة. ولذلك يا أخواتي، حينما انتشر الإسلام في جنوب شرق آسيا انتشر عن طريق التجار الصادقين. يأتي الرجل إلى التاجر جنوب شرق آسيا، الفلبين، إندونيسيا، ماليزيا، بورمان، يأتي إلى التاجر الصادق ويقول: إنني أريد أن أشتري هذا الشيء. فيقول التاجر: إن هذا الشيء ب5 وسوف أكسب فيه 1 فيكون ب6. ثم حينما ينعم الله على هذا التاجر في تجارته ويكون قد ربح في يومه ربحا حلالا، فيأتيه رجل آخر ليشتري منه فيقول له: اشتري من التاجر الذي بجواري لأنه لم يبع في يومه أي شيء. انتشر هناك عن طريق تجار الصادقين هناك في جنوب شرق آسيا، في الفلبين، إندونيسيا، ماليزيا، بورمان. الإسلام لابد أن يطبق في العملية في الواقع. الإسلام ليس صلاة وصوما وزكاة وحجا فقط، وإنما هذه العبادات تترجم في دنيا الواقع إلى معاملات بين الناس، ليرى
ليرى من هو غير مسلم بهذا الإسلام معاملة المسلمين مع بعضهم البعض. ولذلك يأتي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول: من أحب لله وأعطى لله ومنع لله وأبغض لله فقد استكمل الإيمان. صلوات ربي وسلامه عليه. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. تهديد لهم وتأكيد على أن أعمال الفجار وهم من هتكوا ستر الدين وتجرأوا عليه وبارزوا الله وجاهروه بالمعاصي، أعمال هؤلاء مسطورة ومكتوبة في شر موضع، في جب أسفل الجحيم والعياذ بالله، في حبس وضيق شديد. وكان أمره على هذا النحو ليدل على خساسة وحقارة منزلتهم، وكأن أمره على هذا النحو ليدل دلالة واضحة على حقارتهم وخساستهم ونذالتهم والعياذ بالله. كتاب مكتوب، أي مكتوب كالرقم في الثوب لا ينسى ولا يمحى. فسجين كتاب جامع، هو ديوان الشر دون الله فيه أعمال الشياطين والكفرة من الجن والإنس، وهو كتاب مرقوم مسطور بين الكتابة، أو معلم يعلم من رآه أنه لا خير فيه من رقم الثياب علاماتها. والمعنى أن ما كتب من أعمال الفجار مثبت في ذلك الديوان، وسمي سجينا فعيلا من السجن، وهو الحبس والتضييق، لأنه سبب الحبس والتضييق في جهنم، أو لأنه مطروح تحت الأرض السابعة في مكان وحش مظلم. هنا يرد سؤال: فإن قلت قد أخبر الله تعالى في كتاب الفجار بأنه في سجين. اكتبوا هذا السؤال: فإن قلت قد أخبر الله تعالى عن كتاب الفجار بأنه في سجين، وفسر سجين بكتاب مرقوم. فإن قلت قد أخبر الله تعالى عن كتاب الفجار بأنه في سجين، وفسر سجينا بكتاب مرقوم، فكأنه قيل إن كتابهم في كتاب مرقوم. فما معناه؟ أقول تاني: فإن قلت قد أخبر الله تعالى عن كتاب الفجار بأنه في سجين، وفسر سجين بكتاب مرقوم. مش قال في سجين كتاب القرآن، فكأنه قيل إن كتابهم
في كتاب مرقوم فما معناه؟ انتهى السؤال اهو. خلاص الإجابة بقى. خلاص انتهيت من السؤال. فما معناه؟ اعملوا بقى كده ايه على معنى السؤال ده. انتهى السؤال عند قوله فما معناه. الإجابة قلت، الإجابة ايه؟ سجين كتاب جامع هو ديوان الشرع دون الله فيه أعمال الشياطين والكفرة من الجن والإنس، وهو كتاب منقوم. قلت الإجابة سجين، قلت سجين كتاب جامع هو ديوان الشرع. أي دون الله فيه أعمال الشياطين والكفرة من الجن والإنس، وهو كتاب مرقوم مسطور بين الكتاب، بين الكتاب، واضح الكتاب، ظاهر الكتاب. خلاص خلاص أو معلم، أو معلم يعلم من رآه أنه لا خير فيه. خلاص الإجابة انتهى. أيوة أنه لا خير فيه. أو معلمة. أيوة أيوة. السؤال غريب والإجابة غريبة برضه. السؤال غريب أوي والإجابة غريبة برضه. يعني معلم الشيء، يعني مثلا ايه المحله دي مشهوره بايه؟ بحاجه هنا منطقه المحله مثلا. ايوه هكذا. ليه معلم؟ ليه؟ فهذا الكتاب معلم مشهور يعلم من رآه أنه لا خير فيه. معلم الشيء يعني حقيقة الشيء. عنوان الشيء، أو معلم يعلم من رآه أنه لا خير فيه. والمعنى يأخذ إيه من رقم الثياب زي ما قلنا إيه، أي علامته. والمعنى أن ما كتب من أعمال الفجار مثبت في ذلك الديوان. ما معنى سجين؟ أي الحبس والتضييق، لأنه سبب الحبس والتضييق في جهنم، أو لأنه مطروح تحت الأرض السابعة في مكان مظلم. خلاص؟ طيب. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين. الويل هو الهلاك الشديد والبوار الثابت الذي لا يزول ولا يحول لهؤلاء المكذبين الجاحدين